السلام عليكم، مرحبا بكم. حنا جينا، لا تقولوا ما جينا، راه الخوه ماشي بالجميل. عقلتوا على هذه الاغنيه؟ تيقولوها في الهديه: حنا جينا، لا تقولوا ما جينا، الخوه ماشي بالجميل. لما تيكونوا الناس جايبين الهديه كانوا تيقولوها العيالات بكري. عقلتوا فاش كانت تجي هذيك الكرويله، هذيك الكروسه ديال العود، الناس هازين الهديه اللور، ديك الهدايا، شي واحد مراة ولا راجل تيشطح الفوق، الغياطه. كانوا الغياطه زوينين، كنا تنسمعوا هذا الشيء هذا. كنا تنقربوا لديك الدار اللي فيها الهديات باش يرحبوا بنا ونرحبوا بهم. تيبقى يقول هذه الكلمه، انا تنقولها لكم دابا وتنفكركم. على اي، هذه من باب الدعابة شويه. الهضرة اللي غنقول لكم اليوم هي على واحد الجريمة وقعات، كما اعتدت نقول لكم على بعض الجرائم تحدثت فيهم ونهضر لكم عليهم، خصوصا الجرائم اللي خدمت فيهم وعندي علاقة بهم وعارف كيفاش دازوا هاد الجرائم هادو. كاين بعض الجرائم اللي وقعوا عارفينهم شي ناس وطلبوني منهم، قال لي هضر على الجريمة ديال فلان فلانيه، جا البنت اللي تقتلت هنا، كذا كذا. دوك الجرائم اللي هما هضروا عليهم وعرفتهم وخدمت فيهم غادي نقولهم لكم. الجرائم اللي حنا ما توصلناش للجاني، ذاك المجرم اللي دارها، نقولهم لكم. الجرائم اللي ما خدمتش فيهم غادي نجيب التقارير ديالهم وغنقراهم ونراجعهم وغنقولهم لكم. هذا جديد، ترحب بكم الجديد. هذه الجريمة هذه وقعت، ثلاثة الجرائم وقعوا في واحد الغضون ديال واحد الشهر من طرف مجرم واحد. واحد الحومه هي فيلات، ودوك الفيلات واحد الشارع وسط دوك الفيلات، الشارع الكبير اللي في وسط دوك الفيلات فيه واحد كاريطه فيه ديك البراكه ديال العساس، تسمى كاريطه فرنساويه guérite، فيه البراكه ديال العساس. واحد العساس شيباني تيجلس تما في الليل، عنده واحد الكلب تيكون معاه. ذاك الكلب كلب تيمشي مرات يجي تيتحرك، تيجي تما تينعس تما، تيخليه تيبات تما. ذاك الكلب تيعيش غير تما في حومه، كيمولف مع ذاك العساس، من تيجي تيجلس مع ذاك الكلب. وهذا هذاك العساس تيعس، راجل عادي عنده وليداتو عنده دارو، تيعس بالليل تيمشي بحالته في الصباح، تيعس بالليل تيعس بحالته في الصباح. واحد النهار في السيمانة ما تيعش شيء وتيجيب واحد السيد من عائلته يعس ليه نهار واحد في السيمانه، يمشي فيه مسكين الحمام وهذا، راك عارف، الله يحسن العوان. وهذاك درت تيعس ليه وتيرتاح هو شويه. واحد الصباح صباح مقتول، مضروب ضربه وحده في راسه شقات ليه الراس، الراس عظم مهرس مشقوق. لما ديناه لمستودع الاموات وغيديروا ليه التشريح، الطبيب قال بان le crâne ديالو مهرس، اي ضربه قوية بشي اداه قويه. داك اللي قتلو قلب ليه جيابو وهز ليه مسكين واحد الغطاء عنده تما كان تيجلس عليه، واحد الهيدوره، واحد الوسيده تتكى عليها، وواحد الكشه كانت تدير على رجليه كان البرد، حسب الناس اللي كانوا تيشوفوه او تيوقفوا معاه في الليل. كان دار عنده واحد الكويشه وعنده كذا، ما كاينين شيء. هو واحد الصويك فيه واحد التربو ديال القهوة وتيجي فيه شي كاسكروت ديالو، ما كاين شيء. والسيد اللي قلبو قلب ليه جيابو، ما عنده حتى شي ورقة في جيبو، ما عنده حتى ريال في جيبو. اي هذا القتل متبوع بالسرقه، قتلو وسرق ليه ومشى. واش غيدير هذا العساس؟ شنو غيدير مسكين هذا العساس؟ لما جينا نسبحوا مع مراته مع وليداتو هضرنا معاهم، قالت لك تقد تكون في جيبو شي 30 درهم ولا 40 درهم، عارفين دوك الناس. وبعض المرات شي واحد من دوك الفيلات، شي راجل تيكون راجل مزيان ودوك المحسنين، تيسلم عليه بديك 20 درهم ولا يسلم عليه 30 درهم ودير ليه الفيلات كلهم، دير ليه 1000 فرانك في الشهر للدار، 1000 فرانك في الشهر، 10 درهم. وتيدور على دوك الفيلات قلال، ولكن تيصور كاع الشهر كله تيصور شي 100 فرانك ولا 150 فرانك باش عايش. مقتول. جينا درنا المعاينات اللازمة وقلبنا وش ما قفلنا والو، لا شي بصمة ديناها عرفنا مولاها لا شي حاجه. ذاك الكلب بقينا حنا جينا والكلب تيدور حدانا تما، كيفاش هذا الكلب ما نبحش ولا ديك خينا جا جلس مع ديك العساس تبتو الكلب، لان غيكون ذاك الراجل دايز غينبع عليه، ولكن لا جا ديال مع العساس وجلس مع الكلب، تا هو غيجلس يقد يكون دوز عليه يدو تا هو وكذا. ما هذا الراجل مقتول مسكين، طايح على فمو هكا، ضربه ضربه هنا، طايح على فمو ميت، الله يرحمه. بقينا تنبحثوا شحال قدك تبحث، بحثنا جبنا ذاك الدري اللي تيعسي، ذاك اللي من عائلته تيعسي ليلة في السيمانه. فوقاش تعس؟ انا نهار تعس تنعس نهار الحد في الليل، والراجل فين تيمشي؟ هذاك النهار الحد تيدوزو هو في هذا، بعض المرات تياخذ نهار اخر في السيمانه، تاخذ الخميس. انت اش تدير؟ تنبيع ال détail. فين تتبيع ال détail؟ علاقتك بيه، علاقتك كذا، طاطا جيتي عنده ذاك النهار، جيت هذيك السيد هو اللي عندنا. تنسولوا الفيلات اللي حدا: السلام عليكم، من بعد دخلتي طوموبيلك معاش؟ السيد دخل الطوموبيل تيقول لك معاه 10 الليل ولقيتو جالس تما، دار ليا بيدو هكا. واحد تيقول لك السيد جيت 12 الليل درت سكر غادي بالطوموبيل، بان لي العساس كاين تما. واحد السيد قال لك اودي انا دزت عند ذاك العساس وكنت انا جاي من المدينة وواحد الكاسكروت كان عندي مديتو ليه. عاش مع 12 ونص، اخر واحد شافو مع 12 ونص، من بعد ما كاين حتى شي حاجه. بدينا تنخدموا، خدمنا شي 20 يوم ولا شهر ما بان والو. درنا تقرير السيد الوكيل العام تنقولوا فيه بان هذا البحث في هذه القضية هذه لم يسر على اي شيء وما كاين حتى حاجه، والبحث يتبع، حنا غنتابعوا البحث في هذه القضية هذه كما هو المعمول به عند ضباط الشرطة القضائيه. وقت ما توصلوا شي حاجة تيبقى ذاك واحد ال rapport، واحد التقرير تنديروه على وجه الاستئناس باش نخبروا بان القضية راه حنا ما لقينا شيء، ولكن راه كان شي جديد غنخبركم به في المستقبل وهذا وهذا، وبحث يتبع. دازت على ديك القضية واحد شهر تقريبا. واحد العساس جالس حدا واحد المعمل، هو ما عساش في ذاك المعمل، هو عساس عند واحد خينا عنده السيما والياجور وداك الشيء، طالقوا في واحد الساحة في واحد الخلا، ولكن المحل ديالو الكاريطه حدا واحد المعمل. ذاك المعمل تيخدموا غير في النهار، فيه la mécanique ديال السيارات وداك الشيء، وتيصابوا شي تخربيق وذاك المعمل فيه واحد العساس. الراجل مضروب في راسو ضربه تهرس ليه ال crâne ديالو، المخ ديالو بان، لانه ضربات صحاح. الاخر هذه الضربة الاولى شفنا عند الاخر ضربه واحده، هذا ضربه عده مرات اللي الطبيب قال لك بانه المخ ديالو خارج من الراس ديالو وخارج من ودنيه. ضربوا بزاف، ضربوا شي حديده صحيحه. قلب ليه جيابو، دار شي معاينات ديالو ومشى في حالته. العساس ديال المعمل تيقول الكلام ديالو، تيقول لك اودي انا خليته وهو جاب القهوه، انا ما تنشربش القهوه، جابها. وقت شوف هضرت معاك البارح، قلت لك جيب معاك اتاي، قهوة راني ما عنديش معاها وهذا وهذا. ومشيت انايا وهزيت البيكالا ديالي ومشيت لواحد القهوة في الشارع ومجيت لقيته ميت مضروب. عيطت لكم وجاو البوليس اللي داروا المعاينات ديالهم، شافوا داك الشيء. الصباح عطات ديك l'affaire، عطاوها لينا حنايا، شفناها، اش لقاو؟ الراس مضروب وكذا وكذا، تتشبه ديك الضربة الاولى، ديك القوة ديال الضربة الاولى، النوع ديال الخدمه، ديك نفس الطريقة ديال العمل. دخلوا لي يدهم في جيبهم، خداو لي شي حويجات، هذا ما هذا. مشينا لدارو، عنده ثلاثة ديال الدراري، عنده واحد مرته خدامه في الحمام تنعقل انايا. مشينا مسكينه جبناها من الحمام. والمشكل ان البوليس اللي داروا ديك المعاينات الصباح داروا في وقت مأخر من الليل، يمكن شي 3 الصباح ولا 4 الصباح داك الشيء داروا، عاد كملوا الخدمة ديالهم. كان ما علموهاش، كنا حنا خدينا في الصباح، قلنا لهم واش علمتوا؟ قال لك باقي ما علمناش، انتم كملوا البحث. كملنا البحث، مشينا جبنا المراة، جبناها من الحمام وخبرناها. وكانت واحد الحالة خايبة ديك المراة مسكينه، وسخفات وطاحت وزادت l'ambulance وداتها لهذا، لانها كيف ما تسخف، لان ذاك الراجل هو المعيل ديالها ويخدم في الحمام. ومن تشوف شي وحده في شي جنازه تتبكي على راجلها ولا على ولدها ولا هذا، حتى الفقر تزيد يبكي، حتى الفقر تزيد يبكي. تكون وحده فقيرة بزاف عندها واحد اللي خدام عليها تمشي تبكي اكثر وتتحزن اكثر من شي وحده اللي عندها علاش تكون عندها باش تعيش وداك الشيء. القهره تتبكي. كانت ديك المراة مسكينه تقول هو اللي معيشني، هو اللي داير ليا، وانا بقيت نص الحمام وانا مقابله غير رزاني وانا كذا وانا كذا وانا كذا. بدينا البحث ديالنا، شي بصمة ما كايناش، قلب يا ما تقلب، جري يا ما تجري. جبنا عائلته، شكون اللي عنده عداوة معاه، شكون هذا. واللي معكزانا في هذا البحث ديال الثانية هي الاولى، ديك الجريمة الاولى هي اللي معكزانا، لان تنقول اودي راه كاين الاولى كاين الثانيه. هذا شي واحد tueur en série، واحد قتال بالتسلسل راه تيدور علينا هنايا ودار هذه المصيبة هذه. تنبحثوا، تنجيبوا الناس وندخلوهم ونديروا المحاضر وجيب الناس وندخلهم وجيب هذه، ما وصلنا لوالو، ما وصلنا حتى شي حاجة. هنا ولينا تندوروا في الليل وتنقلبوا على العساسه. السلام عليكم، رد بالك ولا يجي عليك شي واحد ولا يوقف معك شي واحد، شكون اللي داز في الليل، شكون اللي ما دازش في الليل، واش ما شتيش شي واحد، واش مش. ضربنا على العساسه ديال المدينة تقريبا كاملين وعلى الناس القياد، كل قايد تمشي عنده تقول الله يرحم والديك ودي يهضر مع دوك المقدمين، يهضروا مع العساسه يردوا بالهم في الليل، هذا راه قد لنا جوج العساسه، راه يقد يضربنا شي واحد وهذا وهذا. اجلاس داك خينا دوز شي تقريبا 40 يوم. واحد النهار تخبرنا بان واحد العساس عساس في واحد ال marché ديال الخضرة، وذاك العساس حل شي واحد، لان ال marché الخضرة مسدود، هذاك العساس حل شي واحد وذاك الواحد دخل معاه وذاك الواحد جلس معاه. وكاين ذاك العساس تيكمي الكيف وهذاك كمان معاه الكيف، لان كاين تما واحد الكاس ديال الماء فيه ديك التفيات ديال الكيف، وكان ما تيكميش الكارو، كاين شي جوج كوارو، شكون اللي كماهم؟ هذاك القتال. والراجل تيكمي الكيف، معروف تيكمي الكيف، وغفلوا داك خينا وسط ال marché وعطاه طن، هرس لي راسو ضربه واحده. وداز خربق تما بدوك الحوانت ديال الخضرة في الليل. انا راه حل لي هذه، انا راه زيان المجرم هنايا ما فيه والو، انا راه غادي يقلب شي فلوس. خوا ديك الراجل جويباتو مشى في حالته. المصيبة هاد الناس كلهم هاد العساسه لما تنسولوا شحال تيتخلص ولما تنسولوا شحال يقد يكون هز في جيبو، تنسولوا عيالاتهم، تنسولوا ولادهم كذا كذا، اش تلقاو؟ ما تلقاو عندهم والو. 3000 ريال، 2000 ريال، 1600، 600، ما كاين شيء، كاين شيء. الناس ما عندهم شيء، تسرق يقتل على والو هذا السيد هذا. نعم دخلنا، ولكن هذا العساس اللي حل لي هذا باب ال marché حل لي، انت عارفوا. كيفاش غيحل لي الباب؟ تيعرفوا. هذه هي النقطة اللي عندنا، بان هذا العساس حل هاد خينا. وبقينا نسولوا مال ال marché كلهم تاع كذا كذا. واحد السيد اللي قالنا في ال marché كلهم ما شافوش، ما جاش. واحد قال لك انا واحد النهار جيت في الليل، ديت شي سخره من الحانوت، خليتها في الحانوت، ولقيت واحد خينا طويل جالس ديال هكا طويل، هذا، وسلمت عليهم وكذا وكذا وكذا. وذاك الطويل واش شي وشمات هنا في يدو، كانوا تحت شي بوله الضو، سميتو شي وشمات في يدو. هادشي اللي كاين. ايوا قلنا ليه ما سمعتي حتى شي حاجه؟ قال لك اودي انا نجيكم الصراحه، انا بعض المرات تنكمل كيف كميت معاهم واحد شي جوج شقوفه ديال الكيف. قال ما نكذبش. وذاك الراجل العساس قال ذاك اللي كان معاه، قال ليه الجيلالي خذ دك، عطاه الدكه. هذا قال ليه الجيلالي هذا اللي لقيته معاه واحد النهار جالس معاه، وعمري ما لقيته مع شي واحد، وماشي في النهار ديال الموت. واحد النهار واحد سيمانه ولا 10 لقيته جالس مع واحد السيد هكي داير هكي داير هكي داير. عندنا شي واحد سميتو الجيلالي جلس معاه، حل ليه الباب، دخل جلس معاه. ياك ما هو نفس الجيلالي اللي رجع عنده؟ الجيلالي اللي حل ديك المرة وحل ليه السر ودخل جلس معاه مع الكيف، ومازال الخضار لقاه معاه، واش هو نفس الجيلالي؟ واش هو نيت اللي حل ليه الباب ولا واحد اخر؟ بقينا تنقلب. اتجهنا الحومه ديال هذا الهالك الاخير، هذا الراجل الخير اللي هو تيخدم في عساس في ال marché. مشينا لها، بقينا تنسولوا فيها وتنعقل. انا كانت عندي واحد الطريقة ديال البحث شوية مغايرة على البحث العادي. وكما قلت كانت عندي واحد الطريقة مغايرة في البحث. انا شخصيا كنت مثلا نبغي نمشي تكون شي crime، شي روح في شي جهة ولا شي حومه شاك فيها، انا ما يمكنش نمشي نبحث وانا غادي بالطوموبيل فيها الامن الوطني وغادي تتبحث وتتوقف وتتسول شي واحد، اجي تسولوك. لا، ما كاينش هادشي. كنت ديما تلبس واحد الجلابه وتنهز واحد القبطه ديال النعناع، لان راجل ديال الجلابه القب ديالو هز النعناع في الليل شوية ما تثيرش الانتباه ديال الناس، يشوفك راجل عادي ساكن تما في الحومه. حتى لو وقفتي مع شي واحد ديك الحومه تكون عاطيه بالظهر، تتهضر معاه تهضر معاك بطلاقه، لانه تقول لي ما نتمناش تخاف دابا غير يهضر معايا، الله يعطيك الصحه، ما باين بحال النعناع في يدو الجلابه راه ماشي بوليسي. ومشيت الحومه ديال ذاك الراجل تنسول، ربما نلقى شي واحد سميتو الجيلاني واش في يدو، جلس معاه واحد الليلة وهذه وهذه وهذه. بقيت تنقلب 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 و شي حاجة وصلت لها ما كايناش. الجيلاني كاع اللي وصلت له الجيل لقيت تما ماشي هما اللي عطوك المعطيات. من تلقى انه كاين واحد سميتو الجيلاني ساكن حدا ذاك العساس الاخر اللي مات، ولكن ما عندوش الوشام. وفي الاخر تنشوف تنعيا ندور عليه الحياة واش تيدير وكذا كذا، تمشي عنده كود تنبقى نسولو على ذاك العساس ال marché، تقول دي الخبر مسكين حدا انا ساكن الله يرحمه مسكين كذا كذا. تتسول تجلس مع الناس ما عطاتش شي نتيجه. وحنا ولكن ناض علينا الصداع، ناض علينا الصداع. ثلاثة ديال الارواح تابعين العساسه ديال الليل او الهلع، او كان العساس ديال الليل تيتقتل، العساس هذا تيموت، اش بقى لي واحد اللي ما عساس ما والو، جالس مسكين ولا غادي يهز ولا هذا ولا هذا وهذا. اش يمشي العساسه؟ هذا غادي على العساسه غادي تيقتل فيه، والعساس ما عنده والو. وخصو كان تيقتل العساس مثلا ديال ال marché يدخل ساق في ال marché، كان العساس ديال هاد الحومه يدخل، هذا تيقتل تيزيد، تيقتل وتيزيد. دازت الايام حنا تنبحثوا، ودازت الايام وانا ما طلقتش من ديك l'affaire. وماشي ما طلقتش من l'affaire، ولينا هذيك الخدمه، هاد l'affaire ديال هاد ثلاثة الارواح هي داك الشبح اللي ولا في مخنا واللي ما تنسمعوا ليه الهضره. واخا تنشدوا شي شفار دار شي حاجة ولا نشدوا شي واحد دار شي واحد كريسه، تنديو المحكمة تيقول لك فين وصلتوا ديك القضية ديال داك فين وصلتوا؟ شي ناس بداو تيخرجوا تيغوتوا تيتظاهروا. بحال نوقفوا عندنا شي وحدين قدام ال commissariat، واحد الجمعية قال لك اسيدي حنا تنقولوا على دوك الناس اللي ماتوا الضحايا ما الضحايا. هذا الشيء كله تيرجع علينا حنايا، تيرجع على ديك la brigade concernée اللي هي الفرقة الجنائية ديالنا، هي اللي مختصة وهي اللي عندها القضية واللي خصها تبحث وهي اللي خاصها تجبد هذا السيد هذا. كاين شاب اللي عاود انت والله وبكري ما كانش مسرح الجريمة اللي غادي يعطيك البصمة مزيان ويعطيك هذه مزيان، كانش كان تشخيص قضائي ازول البصمه، ولكن ماشي بهذه الطريقة التقنية الحديثة اللي كاينه دابا. الحمد لله دابا راه ولات تقنيات كبيرة عاليه، والتقنيات قليل الروح اللي ما تتبانش، ما بقاش تقريبا كلشي روح تيبان دابا، كلشي تيبان الحمد لله، كلشي تيبان. اللي قتل شي روح راه غيبان. بكري كان شوية ديال شدوه ما شدوش، فلت ما فلت، والله ما يفلت. حنا تنهضروا في هذا الشيء هذا. واحد النهار جا عندي واحد البوليسي، وذاك البوليسي كان عنده شي عائلة قريبه لذاك اللي مات الخضار الثاني كان عنده تما. وجا قال لي ودي سمعت شي اخبار واخا؟ قلت لي نعم. قال لي واحد خينا كان تيشرب مع واحد مول الفاخر شحال هادي شي عامين. قال لي ومول الفاخر سكر هو وياه، مول الفاخر سد الباب حيت ساتر راسهم تيشربوا لداخل. وداك خينا بغى يمشي، واحد داك خينا اللي كان مع مول الفاخر واحد الوقت ناض هو يجبد واحد ال boule، ديك la boule ديال la boule تيلعبوا بها les boules، هذيك الكره الحديديه، جبدها وديرها في واحد les bas ديال العيالات، ديك les bas، دوك القشر ديال العيالات. قال لك هكا، وناض هو يدير داك الفخر، طلع ضربوا راسو بالفخر، طاح، ولكن الفخر صحيح سالي الدم وداك الشيء، ضربوا راسو، شاد وياه، ناض غوات كذا كذا. خينا هرب، خلى ديك la boule وهرب. والاخر من الفخر عارفوه هذا، ومشاو جابوه البوليس وكذا وهذا، والاخر نعس في السبيطار، نضرب في راسو بقى حي وكذا شحال هذه، ودخلنا عطاوه عام ونص ديال الحبس وخرج من الحبس. شحال باش خرج؟ قال لي ما عرفت، خرج هذه شي 6 شهور 8 شهور حسب ما قالوا. شكون قال لك هذه الهضرة هذه؟ قال لي واحد السيد، وسولت ذاك مول الفخر نيت، سولته كي خصنا نشوفوا مول الفخر. طاح الليل والبحث ديال اللي حسن ديال النهار، البحث ديال اللي حسن ديال النهار، فيه سترة، فيه سترة، ما تدي فيك حتى تبحث. ومشينا عند ذاك مول الفخر، جلسنا معاه، لاباس بخير. يا ودي قول لنا شكون كان ضربك الراس وكذا وكذا وكذا. قالت يشكي، قال لك اودي ولد الحرام تنصب انا وياه، وكنت نحن عليه وكذا وكذا وهذا وهذا، راه مشى للحبس، راه حال دابا راه ساكن سيدي يحيى. قال لك ولا سيدي عياش ولا سيدي يحيى، واش سيدي يحيى سيدي عياش، والله ما عرفت. كان ولاو بغاو يعطونا ذاك، تيحيدوا ديور الصفيح، اعاده البناء ديال تيحيدوا القضاء على ديور الصفيح، حيت هما كانوا قداو حيدوا ديور الصفيح. قال لك وحيدونا حنايا وبنينا، هو باع بقعته زاد. قال لك كان غا واحد مسخوط، واحد خيتي حتى هي بحالو، مسخوط الوالدين وهذا وهذا وكذا، ومشى. ما عرفتي سميتو، عرفتي الجيلاني، تولي الجيلاني. سمعنا الجيلاني وذاك الخضر قال لك الجيلاني. نوقفوا لي، شوف الله يرحم بوك بشويه، الجيلاني هذا اللي فايت ضربك هذه عام ونص ولا عامين ما عقلتيش، عطينا اوصاف ديالو. قال لك واحد مسخوط، واحد طويل، واحد الصفار، وز الحبس وهذا وهذا. تعطينا شي علامات باش نعرفوه. دابا حنا وصلنا للجيلاني، شو باش نعرفوه؟ واش غتعرفوا؟ قال لك طويل ديال هكا، عينيه بحال مجموعين شويه، حرام عين عنده ديال الغدار، تعاود لينا وكذا وكذا. وانا ما بغيتش نقول له عنده شي وشمه، خفت نقول له عنده شي وشمه، ايه عنده وشمه. قلت له زيد، وقال لي قلت له شي حاجة فيه، شي خاله ولا شي وشمه، ولا عنده واحد من الوشمات هنا في يدو. الله الله، سكتنا، خصنا نعرفوا الجيلالي. قلنا فين البقعة اللي باع الجيلالي، براكه فين كانت عند الجيلالي. مشينا عند واحد السيد تما واخا عرفنا مول البقعه، مشينا عنده، بنا هذيك البقعة داك السيد دور الحيط وهذا. مشينا عنده، السلام عليكم. السلام، بخير اخويا، حنا واخا شتينا بالجلابه ولا هنا، حنا البوليس على كارت ديالنا. مرحبا سيدي، قول لي الله يرحم بك اللي باع البقعة سميتو. قال الجيلالي، وعاودينا كيفاش باعها لك وهذا وهذا. كانت واحد شوية تطيحوا بنا ودخلوا بعدا، حنا ندخلوا عرض عندنا، ندخلوا نشربوا اتاي، ماشي باش نبحثوا معاه لان الليل وهذا. شربنا الاتاي، بقى تعاودينا. قال لك اودي انا راه من سيدي يحيى، من واحد سيدي يحيى. زيد، انا من نايطو. زيد، ولكن نعرفوا هو عندنا من تما، وهو ما كان تيجي لتما، تيجي عند اختو اللي عندنا تما، تيجي عندها. وجبدنا واحد الهضره، قال لك راه استفدت من هذيك البركة اللي عندي، عطوني بقعه. وقال لك بغى يبيعها ورجع تما سيدي يحيى، وشريتها من عنده. قلنا له ودي عمي خصنا نعرفوا هذا الشيء اللي حنا مزاوقين فيك، خصك توري لينا هي بالسريه. حنا جينا عندك دابا في الليل، ما شافنا حد، صحابك غير جوج صحابك، وما نبقاوش نتلاقاو معاك، نتلاقاو بعيد فيما بغيتي، ولكن نوري لكم السيد، نوريكم اختو هذا وهذا. الصباح جينا هزينا السيد، عطانا قلب واحد pick-up ديال صاحبي، pick-up ان pick-up غتدخل وسط الدوار، ماشي بحال البوليس غاديين. بعض المرات خصك تضحي، بعض المرات خصك تضحي، خصك تضحي بعض المرات، ما عندك ما دير. السيارات اللي ماشي bariolées وما فيهمش الامن الوطني، فيهم سيارات غير عاديه، الطوموبيلات مثلا شي داسيا بيضاء ولا شي طوموبيل، خصهم يكون عند البوليس، خصهم يكون عند البوليس، لان بعض المرات الخدمة تتطلب باش تكون سيارة ما فيهاش امن وطني، تتطلب سيارة عاديه. هذا البحث هذا، انا ماشي مشينا، خصك تكون غادي تمشي بالضوء تيدوروا وهذا وهذا. بعض المرات تمشي يحس بك ذاك خينا تما يطير لك انت. هذا لان البحث تيكون شويه، تيكون تيبغي السرية وتيبغي ما تفضحش راسك الا ما كنتيش عارف شكون. بعض المرات قد توصل ليه هو يعيق بك والصباح ما يصبحش. مشينا تما ومشينا عند دار اختو. السلام عليكم. السلام، لاباس بخير كذا، بغينا الجيلالي، عندنا مع شي خديمه وهذا وهذا. قالت لنا الجيلالي مشى سيدي سليمان، في العشية غيرجع. وحنا قلنا كي غنديروا يا ربي؟ الجيلالي دابا مشى سيدي سليمان وفي العشية غيرجع، وحنا ماشيين ما نكونوش هنايا، اختو غتقول يجيو عندك واحد الناس، غادي نوليو، غادي يجي يشم الريحة ويعيق هاد الجيلالي هادي، واش هو ولا ماشي هو؟ شنو التضحية اللي غنضحيو؟ قلنا لها اعطينا التصاور ديال الجيلالي، حنا راه من الامن. ونذكركم بانه كان معنا واحد الدركي. دينا معنا وخبرنا السيد وكيل الملك فاش انتقلنا، والدرك لابد ما يمشيو لانه النفوذ ديال الدرك الملكي، وذاك الدرك الملكي خلينا في السيارة هاد كاسكيطه وكاز، قلنا تنبغيوك. ما بغينا باش ناخذ تصاور، قلنا له عطينا هذا، عطينا شي ورق ديال خوك هذاك ساكن معايا سيدي، هذا هو محالو، هذيك هي مراته محالو، الكاري الزواج. لقينا la carte nationale ديالو، ماشي la carte nationale، الرقم ديال la carte nationale ديالو في العقد ديال الزواج اللي مجوج واحد خيتي تما. وكما قال لنا خيتي، واحد خيتي نيت تشبه ليه، الله يستر، تهضر معنا شي هضره وشي. جبدنا la carte البيت وعيطنا للاخوان، قلنا لهم ودي بوانتيونا هاد الجيري، وحنا نلقاو الجيري عامر الضرب والجرح، الضرب والجرح، السرقه، كذا كذا. عم شي 17 عام ديال الحبس مفرقه، عامين، عام، 3 سنين، عام قاده. ومرته فين ساكن؟ تيترزق الله. يا ربي فاش خدام؟ تيترزق الله. كيفاش ترزق الله؟ وعطاه معاشو، خدم مرة في البني، خدم مرة في هذه، خدم مرة في هذه، خدم مرة في هذه. خدينا تصويرته من عندها، خدينا carte nationale ديالو. السلام عليكم. صافي، ذاك الدركي خدم معنا واحد الخدمة مزيانه. ذاك الدركي قلنا باش غنديرو، باش غنبقاو سامعين عليه هنا؟ قال غادي ندير واحد القضيه، غادي ندخل سيدي حي المدينة وغنجلسو كنا تما، وانا عندي ناس اللي غيراقبوا، الا دخل الدوار غيخبروا لي. مشى عند واحد la brigade تما ديال الدرك الملكي، دخل عندهم، قال الامور ديالو، وجا عندنا، قال له نجلسوا هنا ولا في la brigade؟ قلنا خلينا هنا في القهوه. قال لك انا في la brigade تما مع الاخوان، انا عنده الزيت، انتم هنايا وهذا، غنتغداو كنا هنايا وهذا وهذا وهذا. داك الشيء اللي كان. وصل 12 ورد علينا داك الشيء ال brigade تما وتغدينا. وهذه العلاقات اللي كانت وباقى الحمد لله ما بين الدرك الملكي والامن، باقى علاقة طيبة وكاين تعاون الحمد لله ما بين هذا، وكلنا تنخدموا الامن ديال البلاد وكنا تنحميو هاد البلاد هذه. اللهم لك الحمد. واخا كل واحد عنده نفوذ ديال فين تيخدم، كل واحد النفوذ ديالو ماشي النفوذ ديال الاخر، ولكن في التعامل بيناتنا واحد التعامل كبير الحمد لله، واحد التعامل كان وباقي الحمد لله باقي. على اي، واحد الوقت جا داك الجدارمي عندنا، قالنا رجاء الجيلاني. قلنا فين؟ قالك رجاء تنطيروا داخلين pick-up وتبعتنا الطوموبيل ديال ال gendarmerie ديال ديك la brigade، qu'on sait jamais. تبعنا داك الشيء، نلقاو تما في الدار. دخل، السلام عليكم، السلام السي جاي، نعم مشي معانا. قال لك كيف اش داير؟ قال لك ما عندنا ما دير والو، غتمشي ونسولوك ونذاكروا معاك. قال لك واخا سيدي. قال لك غنلبس عليا وهذا نبدل. لا يلاه غير لبس عليك وحويجاتك وكذا، تنشوفو تما هو يشدها بزريه، هرب. لاحقناه، تبعناه، شديناه. هذيك الهربه زادنا يقين بان هاد خينا هذا ما صافيش، هاد الجلال ما صافيش. صلاتو على النبي. داك اخ شديناه، طلعنا، بقيت ندير واحد perquisition à domicile، لقينا واحد الهيدوره وواحد الوساده محطوطين في واحد الكرتونه. هيدوره وساده اش بقى في كرتونه؟ عيطنا مراتو بوحدها، اجي اجي، هذا ماشي ديالكم، شنو لكم هنا مستفاد في الرياضة وداكشي ديالكم؟ لا، الجيلاني جابهم، الجيلاني جابهم تيخدم بهم. فاش تيخدم الجيلاني؟ ومن نهار جاب لك الهيدوره والكاشه ديال الاخر ديال الخضار، هو حطهم تما، هيدوره وكاشه، بعض الكرتونه ديال التيل حطهم تما. ال gendarmes كانوا تيهضروا مع شي عروبيه واقفين تما تيشوفوا ديك ماني الدوار تيهضروا داكشي. او يجي عندي واحد الجندرمي، قال لي السي خضر نهضر معاك. واحد السيد من هنا قال لك اسيدي الجيلالي هاد الايام مشى لهيه ديك الغابة ديال كريتوس لهيه وحرق واحد الحوايج، حرقهم. مالك شافوه تيحرق شي حوايج. مشاو قلبوا لقاو غير شي هيدوره شي تخربيق. قلنا له فين هادشي؟ قال لك مشينا ديك الغابة ديال كريتوس تما، دخلنا لها، نلقاو واحد بلاصة فيها العافية ولا ترماد، ولكن باقي شي طروفه ديال الهيدوره، واحد الحلفه ديال وساده، وواحد الجلابه محروقه. داكشي اللي كان تيدي يمكن خلاه في الدار، واحد النهار بغى يحيدوا عليه ما صالح والو، دا حرقو تما وكاين باقي. خدينا دوك الهيدره اللي باقا هذا اللي يلاه تحرقات، خدينا واحد الجلابه محروقه. المهم خدينا محجوزات من تما، لان رغم انه حرق داك الشيء وبقاو غير شي طريفات ديال ما تحرقوش، خصك ديهم باش تبرأ المسطره ديالك وتدخل في المسطره بانه في محضر معينة ننتقل الى الغابة كذا، نجد بلاصة اللي محروقة، وجدنا فيها المحروقات هي عبارة عن هيدوره كذا كذا، ناخذ من ما تبقى اللي هو ما تحرق شيء، نعمله في الحز كذا كذا، نخليه. انا غادي نسولو، حركت هذا، حركتي ما يثبت، تنجيبو. غتكون بقى فيها غير طرف قد خاص نجيبو. شدينا الجيلالي، اديناه لعندنا ودخلنا للمصلحة ديالنا وجلسنا مع با الجيلالي. با الجيلالي قلنا لي شوف، ما تخرق علينا ولا هادي ولا هادي، غنهضروا معاك هضره ديال المعقول. شوف، كلشي عرفناه، كلشي عرفناه السي الجيلالي. دابا قلنا شنو كاين، شنو عندك معاهم من حساب؟ قلنا شنو عارفين نتوما؟ قلنا لي عارفين حنا واحد السيد ضربتيه، داك الخضار اللي في ال marché ضربتيه. قول علاش، برا راسك، قول علاش. كان تنسالو فلوسي، كلاني فلوسي، بدات تدخل وخرج في الهضرة. وباش ضربتيه؟ حنا عارفين، هضر معانا. ضربتو بالكرة ديال الحديد وهذا. مات ولا لا؟ كباري مات، بارك مات السي جيري، بارك مات. فين الكره ديال الحديد؟ ما عرفت فين رميتها. لا والو با الجيلالي، الكره ديال الحديد والله عمرك ما رميتها. قلنا الكره ديال الحديد فين هي؟ فين الكره ديال الحديد باش ضربتيه؟ بقات يدخل ويخرج في الهضرة، تيحاول تملص لانه حباس، هو مدوز الحبس وعارف داك الانكار ديال الحباسه. وانا والله العظيم عارف بانه اداه الجريمة ما تنقلبوا عليها. وللاسف كاين بعض الحباسه اللي بيدخلوا الحبس يكون محابسيه، تيبقاو يوريو بعضياتهم ديك الهضره. ما دخلتي عند الوكيل كنتي تقول ليه ديك الساعه، كون قال لك كنتي لا نعم انا كذا. حتى شي واحد غيتقدم تيجيبوه مثلا تيديروا في الاعتقال وباقي ما تحاكمش، ما تيدخل الاعتقال تيقول اش عندك من motif؟ تيقول لي انا داير وداير وداير. تيقول اسمع، من تدخل عند الوكيل يقول لنا نعم انا كذا، كتبقى يدير التحرميات، هو معلم ديك التحرميات، ما بغاش يجبد لنا ديك الحديدة وحنا نزيرو. والو، حديده الطير هبط. قال لك يلاه نجيبها لكم. هو يدينا لدارو، دينا لدارو وعنده تما واحد البيت تما، ذاك البيت بحال كان تيدور فيه شي بهيمة ولا شي حاجه، فيه ذاك الروت ديال البهيم ومغطي بالقصب ومعلق واحد ال sac تما وفيه ثلاثة ديال les boules ديال دوك الكرات ديال الحديد، وفيه جوج ديال les bas، ووحده داخله في les bas، داخله في les bas، وحده من هذوك داخله، و les bas فيها trace ديال الدم، ديال من الدم ديال العساس ديال المعمل، حيت ضربوا بزاف فيها الدم. الله، جبنا السي الجيلالي وجبناه، خدينا داك الشيء هذاك وجبناه، دورناه، قلنا ليه ودي ورينا لك العساسه فين تيكونوا اللي قتلتي. ماشي حنا غنوريهم لك، انت غتورينا، غتقول هذا العساس فلاني هذا، وهذا العساس فلان فلاني هذا، هذا العساس فلان فلاني هذا. بدا لنا بالثالث مول ال marché، قال لك راه كان جاري وفيه الفهمات بزاف وتنسالو شريانات، بغى يعيق عليا، شاف يتحول من تما بغى ياكلني، وديك الليلة هضرت مع هضرت الرجال بغى يضربني وجبد عليا موس كذا. العساس الثاني هذاك العساس جلست معاه تما وبقيت وانا طلع عليا الدم، تيدخل ويخرج في الهضرة وتيخربق. قتال عند بوه، لا ضمير ولا مخ ولا حتى شي حاجه، تيقتل من اجل القتل، وهو عارف بان السرقة اللي تيدي منهم ما فيها والو. وضربنا ليه واحد الزيره مزيان، وضربنا ليه واحد القضية مزيان، وقلنا ليه جبد لنا الرابع. لا باقي واحد السيد، باقي، لا انت باقي واحد السيد، هذه باقي واحد السيد. قلنا ما كاين والو، ما كاين والو. قلنا ليه باقي واحد السيد، هو يقول لنا المهم تهضروا لنا مول l'affaire الاول. قلنا ليه ايه مول l'affaire الاول. قال لك ولكن ما ضربتوش. قول لنا عليه، راه ودار هذا ودار plainte ديالو. قال لك ما ضربتيش. قال لك ولا نجيبوه كاع، يلا ورينا. مشينا la ferraille، كان عساس ديال la ferraille الليل، هذاك العساس ديال la ferraille الليل كان جا تيهضر معاه، تيتذكر معاه، قال لي انا ساكن هنا وكذا، وديال السبيل بقى تيبحوا عليه الكلاب وديك الروينه وهذا وهذا. هذاك العساس واقف معاه، الاخر جبد الكارو بقى تيكمي وكذا كذا. هذاك الجيل دار شي حركه، هو طاحت ليه الكره، ديك الكره كان معلقه هنا، طاحت ليه الكره بديك les bas ديال العيال داخله. وداك العساس شافها، قال شنو هذه؟ هو قال شنو هذيك زيتي تما؟ قال حيد نعطيك بها، وما تشنقوا. وداك العساس هو زرواطه وعاونوا الكلاب وبقى عليه دف دف، ضربوا وضرب الجيري راسو، الجاري هرب وعضوا الكلاب هرب، ولكن خلى ديك ال boule تما، خلى ديك la boule، وديك la boule شد داك اللي في la ferraille، ما ديك لا ما والو، بقى حاطها تما. ولما مشينا عنده ولقيناه وجبدنا مع الكلاب، باقي عندي ديك la boule ديالو، باقا ديك الحديدة اللي ديك الكره الحديدة باقي عندي هنايا. جا عندي واحد الليلة. والسيد تيهضر معايا وهذا دخلني فيه الشك، صافي بغى يسرق شي حاجة من الطوموبيلات، دار واحد الحركة طاحت لي هذيك في الارض، من طاحت لي بغى ياخذها، بغى يضربني بها وانا ندخل فيه الاخر صحيح هو. والكلاب عاونوا، خدينا ديك la boule، فلت ذاك مول la ferraille فلت. وبحثنا معاه مزيان، لقينا ثلاثة ديال الرواح اللي قتل. علاش قتل هذا الرواح؟ قتل tueur، قتال قتال، ما عند ولا هادي ولا هذيك، وخرباق داخل الحبس على الضرب والجرح، وداخل الحبس على سرق، بغى يسرق واحد البقرة لواحد خينا، وداخل سرق واحد الدار، وداخل الحبس تلقى لواحد خيتي دار لها شي portable شي روينه تيخرمز. مع ان هاد الشفاره عندهم اختصاص، اللي تيضرب الجيب في الطوبيسه ما تعرفش يطلع الديور، اللي تيطلع الديور تيسرق في الديور ما تيمشيش للجيب يضرب الجيب، اللي تيسرق البهايم راه ما تيسرقش الطوموبيلات، اللي تيسرق الطوموبيلات راه ما تيجبدش بوس على ال portable. تيكون عندهم واحد الاختصاص، ولكن تيكون واحد فيهم، شي وحدين فيهم تنسميهم الشالوطي، اللي يلقاها قدامه، لان الباركود الصيد فيه الصيد، تيقول السرادني تيصيد السردين، تيصيد الشطون، تيكون عنده الاختصاص ديالو. وكاين هذوك الشرطيين اللي تيضرب الشبكه، تيضرب اللي كان تيزيد قدامه. وكان هذا بحال الشرطي. وشنو دا منه هذا السيد؟ هو مشى بالاعدام، اعدام تحكم، ما عرفت تقتل ولا ما تقتلش، ما اعدام. نتمنى من الله يكون مات ولا يكون مات، نتمنى من الله يكون مات، بحال كاع ما نتمنى ليه يربح هذا. ولكن لقينا واحد القضية بان مراته على علم بذلك من خلال البحث. جيتي للدرجة قالت كذا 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 كذا، قلت لها ماشي ما قلتهاش انا تنقول لها، تقول لي دبر راسك واش جيتي من هذا الشيء كنت درتي. لقينا حتى عندها واحد السوابق ديك مسخوطه، وخبرها بداك الشيء، قدمناها النيابة العامه. ولكن حق مرته من حق تستر عليه، انها مرته، واخا ما عندهم على دراري لا والو. والله ما عرفت العقاب ديالها شنو عاقبوها. حنا قدمنا بعدم الاخبار وكذا وتعطاو هذه باش تفرقوها مع هو اللي سمعنا بانه تحكم بالاعدام، كان في حبس سنطرا، ونتمنى مات. شنو استفدت؟ شنو استفدت؟ والو، غضيع دوك الناس في وليداتهم، ما استفدت حتى شي حاجه، ما استفدت حاجة وما استفدت من الحياة حتى شي حاجه. وحقيقة هذا الشيء تاثر بحال هذا تيقوم هذه الاعمال. الحمد لله ما عندناش في المغرب يكون قتل المتسلسلون قلال، قتل المتسلسل، قتل وقتل وقتل وقتل، قلال عندنا هادو في المغرب، ماشي بزاف. كاين واحد الحلقة غنديرها لكم ديال واحد القاتل متسلسل، قتل بالتسلسل، دار كارثه، دابا نقولها لكم لاحقا. و اش تنقول؟ اش غنوصي دابا؟ اش غنوصي؟ نقول لكم ما تقتلوش الناس بزاف، نقول لكم هذا. وشوف المخ العوج ديال هذا البنادم، ما قتل باش يسرق شي حاجة فيها الربح، ما قتل شي واحد عنده معاه شي مناقشة ولا شي حاجه، ما قتل الناس اللي مثلا داروا ليه شي حاجه، ناس ساكن ابرياء، شي باني جالس اساس في الليل تيشوف مسكين تيدور عينه لهاد الجهة جهه، عينين السهرانين، واللي مجرب السهير تعرف السهر اش تيسوى، واللي مجرب السهير وتيعيش في السهير راه تعرف السهير شنو تسوى. وراكم تتعرفوا تشوفوا بوليسي في الليل وتكون غادي ناعس، ولا تشوف gendarme انت غادي تنعس، راه من تكون في 4 الصباح انت تتقلب، راه مسكين واقف وحال عينيه وتيشوف. الله يسمحنا منهم والله يعاون رجال الشرطة ورجال الدرك والقوى المساعدة وجميع الناس اللي يحافظوا على الامن ديالنا في البلاد، الله يعاونهم. والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة الحدث 24، السلام عليكم ومرحبا بكم. انا باقي في كلمتنا وباقيين في حلقة في النهار وجوج نهار الاحد، نهار الاحد جوج تكونوا جالسين حينا بجوج، وانا خدام تنجري ونجري ونقلب لكم على القصص وعلى الجرائم باش تخليكم على خاطركم، حيت انتم اللي دافعين بيا وانتم اللي مساعديننا وانتم اللي تشجعونا على هذا الشيء هذا. العفو. الجريمة اليوم وقعت في واحد المدينة كنت خدام فيها وعايشتها وحضرت ليها، وهذه الجريمة كانت عند الدرك الملكي. كما قلت لكم غنبقاو نديروا الجرائم ديال الدرك الملكي، حتى هما نديرو، علاش غنساو؟ ونهار شي واحد يدير شي موقع يبقى يهضر على الدرك الملكي نخليه يهضر هو، نرجع للامن الوطني ديالنا. هذه درتها بالمناسبة ديال داك جوج براش اللي قتلوا داك الدركي، ودوك جوج دراكي مساكين تورطوا في القضيه. نتمنوا من الله يطلق سراحهم، هادشي تنتمناو من الله، وهادشي تيتمناو الناس ديال الدروه، تيتمناو باش دوك الدراكين يطلق السراح ديالهم. وتنطلب من المواقع والقنوات بقاو منضمين مع الامن، وبقاو منضمين مع الدرك، وبقاو منضمين مع المحاكم، وبقاو منضمين مع المخازنيه، وبقاو منضمين مع الجيش. راه اليوم الناس ما بغات لا تاكل لا تشرب، بغات غير الامن. الدول بزاف، الدول في افريقيا بغات غير الامن. بزاف الدول في اسيا بغات غير الامن، بزاف الدول في اوروبا بغاو الامن، والامن لهنا لهنا لهنا. اليوم انت تسول على واحد السمين لاباس بخير، اللهم لك الحمد، خصنا غير هنا، خصنا غير هنا. اليوم الناس بغات غير هنا، وهاد الناس هما اللي مهنيين علينا، وهاد الناس هما تيضربوا التماس. تبقى هانيه، ما تبقاوش تاتاكيهم وتكريتيكو فيهم وتهضروا فيهم وتديروا فيهم. كما كانوا هما كاع ما تهز هذيك الكاميرا ولا تهضر في الشارع، كل يجي واحد يديرك ويضرب بها الراس. هاد الناس نحترمهم ونوقروهم وندافعوا عليهم باش نشجعوهم باش يحميونا، بقاو حامينا، وراهم حامينا الحمد لله في المغرب. وراه تمارتهم كثيره، راهم تيضربوا تماره، والله الا تيضربوا تماره. مجرد التجربة هذه، ماشي قال لي واحد السيد، التجربة والله الا تماره، بالله تماره. انا اللهم لك الحمد، قلنا التماره تيتخلصوا عليها. راه بزاف ناس تيتخلصوا مزيان وما تيضربوش كاع تماره، ما هضروا عليهم. واحد السيد كان بياع شراي في البهايم، تيبيع ويشري فيهم. عنده واحد كانوات جوج، وعنده ناس تيعاونوه، وتيدور في السواق وتيشتري البهائم وتيدفع القرنه، تيمشي للقرنه وتيبيعهم في القرنه، تيبيعهم، تيذبحهم، شي تيذبحوا شي تيبيعوا الكزاره وداك الشيء. هو اختصاص ديالو هو البهائم، وكان لاباس عليه مزيان، وجوج كاميونات، اي سوق كان تيمشي ليه شنو منه بهايم، وعنده حوانت ديالو. ولكن كان طماع، طماع بزاف، مريض بالطمع. والطماع اللي مريض تكون تاكل شي حاجة وتاكل شي حاجة وتاكل، تيشوف فيك وتيقول هو تياكل، تيبغي ياخذ. هذا هو الطماع، ما تيقنعش باللي عنده، تيبغي حتى ديال الناس. واحد الراجل فلاح لاباس عليه، فلاح وعنده الفلوس، تعرف معاه، تعرفوا غير في السواق. هذا تيخدم في الحبوب في داك الشيء، والاخر تيخدم في البهايم. تعرفوا، داروا علاقه. بقى نرجع معاه لدارو، قال لي اجي نقول لك واحد القضيه، علاش ما تدخلش معايا في راس المال، نزيدو كامي اخر، وانت وقف غير في القرنه، والدراري هما يخدموا، يمشيو للسواق، والضروبه تشريها ب 60 تبيعها ب 90، وهذه دير فيها كذا وكذا، وعمريه مزيان. ذاك الراجل هو يمشي معاه، بدا خدام معاه، شاركين هو وياه شاركين. ذاك الراجل كان كتوم، ما تعاود تسرو بزاف هذا الراجل هذا. وكان عنده جوج عيالات، ما تعاودش ليهم العمل ديالو، واش تيدير اش تيدير اش تيدير. دخل مع ذاك السيد، جاب شي 60 مليون، حطوها شركة بيناتهم، دخلوا السلعه، زادوا صلحوا كاميونات اخرى اللي كان عند السيد، زادوا واحد البيكوب، بداو السواق، هذا هنا وهذا هنا، خدامين. داروا مزيان، داروا بالمعقول. ولكن ذاك الراجل خاف شويه، لاحظ بان ذاك السيد الارباح ماشي هي هذيك، انه تيختلس ليه شي شوية الفلوس. بقى تيدخل معاه في نقاش، علاش هذه بشحال، اش درتي هذه بشحال، درنا هذه بشحال، ما درنا هذه بشحال. وكثر الصداع بيناتهم والغيط بعضياتهم. واحد النهار قال لي شتي اش غدير فلان اخويا، نتحاسب، نتحاسبوا، الصلاة على النبي، نتحاسبوا. هذاك خينا كان تيدير واحد الضيعه، هذاك خينا الاول، ذاك بياع الشري في البهايم الاول، كانت عنده واحد الضيعة خارج المدينه، وديك الضيعة غير صغيره، تيقصر فيها وتيجلس فيها، ويدير فيها واحد الكوري، دير فيه شي ستة بقرات، ومجلس واحد خيتي تما، وهذا وهذا، مخبيها على ولادو ولا دارو، وديرها تما. ومرة مرة تيدي مع هذاك السيد تما. ذاك السيد مسكين ما صاحب بنات، ما صاحب هذا، تيمشي يعيشوا بعينيه، ما صاحب شراب ما الاخر، لا فيه بزاف ديال البليات، وتيجي في حالته. النهار اللي وقعوا في المشاكل وبدا الحساب، قالوا سيدي نتحاسبوا. بقاو تيتحاسبوا يتحاسبوا يتحاسبوا يتحاسبوا، وتفضوا الحساب، وخصو يرد على ذاك السيد شي 90 مليون، خصو يرد عليه. ماشي فرقوا تماما، تعطيني بيكوب وتعطيني هذه وغناخذوا هذه، وكلي درنا ليه وكلي درنا ليه. والاخر دخلوا بزاف المشاكل، ما دخلوش غير في البهيم، دخلوا في شي جردات تياخذوهم ديال الليمون تعاودوا يبيعوا فيهم، شي جردات ديال ال fruits تعاودوا يبيعوهم، دخلوا بزاف. قال لي عندك دابا خصنا نفرقوا. قال لي واخا ما كاين باس. قال لي شوف خليني نوجد فلوس، الله يرحم باك، دير معايا واحد 15 يوم تلقى فلوسات كلها موجوده، والله يعاونها. قال لي ولا الضالين امين. غير هما بجوج تيهضروا في هذه الهضرة هذه، غير هما بجوج. عيط عليه واحد النهار، قال لي شوف افينك. قال لي هذا. قال لي غدا ان شاء الله نتلاقاو لهيه في ferme عندي. جا داك السيد، جا بوحدو، دخل عنده ديك الفيرما ومريحين، الاخر بدا يشرب كذا كذا. تيعيط شي واحد التليفون: شحال لقيتي دابا عنده؟ قال لك 30 مليون. جيب لي، جيب 30 مليون. شحال ولات؟ حاط ليه شي فلوس قدامه هنا، ها فلوس تتجمع دابا، صيفط الدراري يجمعوا لك فلوس. اش قال لك هذاك؟ عطاك 10 مليون، ايوا جيبها، يلا احنا هنايا، ها غير تعشى معايا، ايه تلاقاو هنا في الليل. راه صيفط فلان المكناس، والاخر مشى دار البيضاء، والاخر تيكذب عليه، خلاه حتى طاح الليل هما جالسين، ومشي دخل داك الكوري وعيط عليه: ابو سلام، سلام، اجي اجي. هو يجي، دخل داك الراجل وهو يضرب بواحد الزباره، بام، طرفيك الزباره تتكون عند الناس ديال الجبل، ديرها ديرها دير بها الشوك وداك الشيء ماضي هذيك. هو يضربو، طاف، ضربو هنا، هو يطيحو، ضربوه، طيحوه، عاودوا الراس واحد الضربه، عاودوا ليديه. هو يهز واحد الموس مجدو، هو يضرب راسو هنا، وصح راسو هنا، ضرب هنا، ضرب راسو ديك الزباره بالجهد، قيس ليه الدم، بقى حفيان، وخرج مشى تيهبط تيجري لعند واحد الخيله ساكن بعيد منه: اخويا اعتقني، راه الشفاره جاو عندي، اعتقني، عيط للدرك، عيط للدرك الملكي وعيط للجدارميه. وسخف ليه تما، سخف الاخر، طاح تما، بقى طايح ليه الاخر. عيط للجدارميه، جاو الجدارميه، شافوه طيح، عيطوا l'ambulance، هزوه في l'ambulance، داو السبيطار. فين هو هذا السيد؟ فين ضربوك؟ شي واحد ضربوه الفوق. فين ضربوه الفوق؟ يمكن في ديك الضيعة ديالو، ديك الجرده ديالو، عند الجرده تما. فين مشى؟ مشاو الجدارميه، تيلقاو الكوري، تيلقاو ديك خينا مضروب تما ميت، كله دمايات. الاخر داواه وخيطوه، خلاوه حتى الصباح. كيوقع اخويا؟ انا ناعس، سمعت البهايم، سمعت شي حد تيعرف البهايم، خرجت، بانوا لي جوج جاو عندي. قلت لهم: اش تديروا؟ ضربتهم بال pelle، هما هجموا عليا، هجموا عليا. انا سيدي هات في يدي الزباره، هذاك ضربني من هنا، ضربني صاحبه، ضربني من هنا، هي عندي في كتافي. انا ضربت هذاك، طيحته، بديت نعوض كذا، اخو هرب، مشى مع الشوك وهرب الاخر كذا كذا كذا. شفت شي طوموبيل تحركت من تما ومشات. طور هذا السيد هذا، مشات. تيقول واحد مول الساكه: شفت انا واحد pick-up داز هذا بالجهد من هنايا. جاو داك السيد قلبوه، ما عنده لا carte nationale لا والو، شفار، عنده شي فلوس في جيبو، شفار. والاخر حوايج النعاس، كان ناعس فراشو كذا كذا كذا. الجدرميه ديالو البحث ديالهم، هذاك بقى ناعس السبيطار. جاو ولادو هزوه، داو ال clinique، بقى ناعس في ال clinique. ديك الحرامية تيديروا بعض الناس، ضرب شي ال clinique باش يبقى مخبي في ال clinique. وانا تنقول دابا الشرطة القضائية ردوا بالكم هذه القضية هذه، شي واحد شي ضربه صغيرة تيشدوه عائلته، تيهزوه من السبيطار ديال الدوله، تيدوه ال clinique باش تنعسوه تما، باش البوليس ديما تيبقى يقول الوكيل: نعم سيدي باقي في ال clinique، نعم سيدي باقي في ال clinique، والاخر تيبقى في الاعتقال، شادينو تما وتعتقلوه. الصباح يشوف، يدخل يعاين معكم باش مضروب، ما هذا ما هذا ما هذا ما هذا. ولا شاف شي جرحه صغيرة وناعس في ال clinique، خبر الوكيل: ولا السيد ما عنده جرحه صغيره، شنو ناعس في ال clinique ودير ليه السيروم، ولكن ما جرحه صغيره، خلي الوكيل يتصرف، يقدموا ليه بحال الصراحة قدموه ولا كذا ولا كذا. كاين الحراميات، سبيطار الدولة ما عطيش هذه، مشي ال clinique ناس هذاك مشى ال clinique وتخبى تما في ال clinique. الجروح المفتعله في القانون، جروح مفتعله، اي افتعال جروح، ضرب راسو هنا، ضرب راسو. الواحد من يجي قدامك وفيه جروح، شوف هذيك الجروح يقد يديرها ولا دار هذه. داك ماشي تشوف الدم بزاف ودوخ. مثلا مضروب هنا، واش دارها؟ يقد يديرها، ولكن مضروب هنا لهاد الجهة شوية واعره، مضروب هنا اليمنية مشات اليسريه، يضرب هنا، خصك تشوف واش خدم يدو باش يجرح راسو. مثلا عنده واحد الضربة هنا في ظهره بعيده، تقول ضربوا شي واحد، ولكن ضرب هنا كتافه، قد يضرب كتافه. شوف واش جروح مفتعله. هذا كان دار جروح مفتعله وخدمات هذه القضية هذه وصدقات ليه. ذاك الرجل ما عنده لا بطاقة وطنية ولا محزنون. داوه la morgue، بقى في la morgue واحد المدة، داوه ديك la morgue شهر ولا ما عرفت، ما معروفش. جاو على مصيبه، ما تعرفش ذاك الراجل، شهر ما معروفش. بقاو جات يتقلبوا على البيكوب اللي قال لهم ذاك مول السكرة داز قدامي واحد طاير البيكوب. شكون اللي داز قدامه طاير البيكوب؟ مشى ماشي ديك البيكوب، ما عرفتهاش في الظلام. تيقول صاحبو الثاني اللي كاين، هذاك مسكين ساكن في واحد البلاد بعيده، ما تعرفش، بقى تما حتى تدفن، دفنوه. الاخر تيقول شفار خلع عليا، ضربتو ضربتو كذا، وصاحبو هرب بالبيكوب، والاخر كيعيش في البيكوب غادا. هذاك السيد ما عنده لا la carte لا هذه لا ديك، بقى في la morgue تما ديك الساعه. يمكن واخا خداو البصمات ما خرجوش la carte ديالو، carte nationale ديالو، حتى واحد ما سول. هو من المدينة جا المدينه، توفى. وكان بكري هادشي تيوقع. اليوم الحمد لله، كما قلنا، تيجيو مسرح الجريمة وتياخذوا الاصابع وتياخذوا les empreintes وتياخذوا l'ADN ديالو وتيطلعوا هذه الجثة ديال فلان. خا بعض المرات توقع في حوايج ما تيتعرفش، للاسف تيكون ذاك اللي مشى يخدم l'affaire ماشي في ما في الدوش، تياخذها عوجه. وقعت لنا في واحد اخيرا، واحد خدا واحد البصمات عوجين، ما خداش داك الشيء هو هذاك السيد، ما تعرفش حتى في الاخر عاد تعرف، داز عليه مده. دا كانوا غيدفنوه هما، هذاك السيد دفنوه مجهول الهويه. داروا تصاوروا، تتصور تكون في الجدرميه، في القيادة اللي تعرف هذا السيد، ما هضر عليه حد. التصويره ديال الميت ماشي بحال ديال الحي. تبقى تشوف التصويره ديال واحد ميت تشوفها وتقول ما عرفتوش، ممكن تصوير الحي تعرفوا. الميت واخا يوقفوا يصوروا ماشي هو هذاك، او صوروا ناس ما تعرفوش. واحد السيد خدام في فرنسا، جا من فرنسا في ذاك الدوار ديال ذاك السيد اللي توفى. سول عائلته، قال لهم فلان فين هو؟ عرفتي فين هو فلان؟ دابا راه جاي العام ونص مسكين، هز الضربة وزاد، ما دا فلوس، ما دا طوموبيل، ما دا هادي، ما دا هادي، مشى هز الضربة وزاد، ما عرفوا فين مشى، ما عرفت مقتول، ما عرفت هادي، ما عرفت هادي، ما عرفت هادي. سولتو صحابو، درتو عند صحابو، درتو عند كذا، درتو عند هادي، درتو عند هادي. قال لي سولت داك صاحبو اللي مشارك معاه في البهايم وداك الشيء، قال لي شكون صاحبو؟ قال لي مساكن ما تعرفوا والو، مساكن في البلاد. تعرف شكون صاحبو؟ صاحبو اللي تيبيع ويشري معاه شكون؟ طب اجي يا فلان، هذاك صاحبو تعرفوا؟ لا سيدي اجي. وكاع هو ما تعاود كاع تما، تيهز pick-up تيمشي يخدم مع راسو وبدا تيجي شارك مع ديك خينا، خلى فلاحته، خلى داك الشيء، بقى تابع ديك خينا، تيمشي يضرب 180 كيلومتر، تلاقى بديك خينا، مشي مع السواق، يبات معاه هنا، يبات معاه هنا كذا ورجع. ما ساق الخبر كاع، ما عرفتش وقت فهم. قال لي كاين صاحبو، صاحبي كاين صاحبو اللي مشارك معاه، الله يهديك تنعرفو انايا، او راه كاين في كذا. اركب هو ونسيب ذاك السيد، مشى عند خينا. السلام عليكم. السلام، كي داير؟ لاباس بخير؟ فلان ما عمروش عندي، ما كانش عندك هنا؟ قال لي لا، انا ما جاش في ذاك الوقت، راه دا مع الزبال ديال الفلوس، خرج عليا انايا، دا مع 70 مليون، 80 مليون، ودار معايا الكلمة وما جاش عندي، وانا كذا فلوسي بقات عنده. رب الفلوس الله اللي غيخلصوا، انا داير به شكاية ديالي وداير به عند الجدرميه وداير به وداير به. قال لي صافي، سبحان الله يعينك. ذاك الراجل اللي جا من برا مطور، مشى عند الدرك الملكي ديال ديك الجهه. السلام عليكم. السلام، بخير اخويا؟ واحد القضية واقع، واحد السيد من العائلة ديالي وانا كنت في فرنسا وهذه عام ونجت، وهذا السيد اش وقع، اش وقع، اش وقع؟ وداك السيد مشارك معاه فعلا. مشينا عنده، قال لك داير به واحد الشكاية ديال السرقة ودير به كذا ودير به كذا. واحد الجدرمي خذ الامر بعين الاعتبار، شم الريحة هو يقلب، ما لقى خليني درت حتى شي شكايه، وعيط عليه، قال لي انت قلت لنا واحد الشكاية ديال السيد كذا وكذا وهذا، ما عندناش شكايه. الناس تيسولوا الشكاية درتي به، دار لي فلوس ومشى، وقلت لي بشكايه، شكيتي فين؟ شكيتي، شكيتي فين شكيتي؟ هو يتلف، قال لهم انا درت شكاية عند وكيل الملك. قال لي جيب لنا نسخه منها. مشى ما رجعش، دوك الناس بقاو تيتسناو ما رجعش. غدا جاو دوك الناس، مشاو عند الاخرين، ما لقاوش في دارو. قال عاودوا رجعوا. نهار الثالث ذاك اللي فرنسا هو ينفجر، قال ماشي خلق لنا هذا، لا عنده شي شكاية يجيبها ولا كان مشارك معاه كذا كذا. شحال القضية شاتهم يمشيو يجيبوا لنا الشكايه، قال ما عندوش شكايه. وما يجيب داك خينا، قال لي ذاك السيد تعرفوا، اللي تعرفوا ذاك السيد اللي كان؟ قال لي سيدي مشريكو هذا وطاطا وطاطا. قال لي راه كان غيموت، شي شفار ما شفار، دخل عليه ما دخل عليه كذا كذا. بقى البحث من هنا من هنا توصل تصوير هذا السيد. قال لي قول لنا هذا هو اللي توفى، اللي غبر عليكم؟ قال لي هو هذا، وهذا راه شفار جاي يسرق لهذا وكذا. اش من شفار اسيدي؟ هذا كان مشارك معاه، فلوس صحيحه. انا كنت نجي في فرنسا وعارف قصة الاخر، عارف قصة الاخر، تخلق لنا هذا. هما يمشي يجيبوا اباك السبيبي، جابوه، قال لي هذا مشارك معاك ولا ما مشاركش معاك؟ لا، هذا جاي يسرقني. واش مشارك معاك ولا مشاركش معاك؟ هما يجيبوا الخدامة واللي تيمشيو معاهم للسوق وكذا، وجابوا ذاك مول الصاكا، قال لهم داز قدامي بيكوب كي دايرة كي دايرة، ديال من البيكوب؟ ديال اللي مات. جدا داك خينا قتل الراجل وشد البيكوب ومشى خباها، داز من تما طاير قدام الاخر باش يديروا شاهد، حيت منزل عنده في الدم. قال ليه اخويا ودار شي طوموبيل من هنا؟ قال لي راه داز، هو راه داه هو وداها خباها في واحد الكراج وسد عليها، ورجع في ذاك الليل ومشى بالدمايات ديالو ومشى دخل غا مع الظلام، مشى دخل عند ذاك مول الدار وقال لي راه شوف ضربوني الشفاره، وطلع مع مول الدار، وديك البيكوب شدها من بعد فرقها وقسمها وحيد لها الموتور وداك الشيء وباع مفصلة وسكت. وجابوا دوك اللي كانوا خدامين معاهم، ودوك الخدامة جاو وبداو لهم الخدامه: تعرف هذا اياس اللي كان مشارك مع اياه كذا كذا كي كذا؟ الاخر قدام هاد الشهود وقدام الناس ها هو يعترف، قال لهم هذا الشيء اللي كتب الله، قتلته. شوف الطمع اش دار، شوف الطمع اش دار. الراجل غادي معاه بالنيه، وشوف ذاك اللي مات هو شوية الكلاخ اللي عائلته ما عندهاش كاع اش تيدير معاهم، تيتمشى كل ما جاب الله داك السيد من فرنسا. وكاين بعض الرجال تيعجبهم يقول للمراة حتى حاجه، وكاين بعض الرجال يفتخروا: شتي انا مرتي والله ما تعرفنيش تنشد، بالله والله ما تعرفنيش تنشد ولا طالع انا. كلمة تعرفها ما تيشد، لا مع مصاحب، لا فين تمشي، لا اين قهوه، لا العمل ديالو، ولا حتى شي حاجه. النهار تموت تيلبس الابيض، ما عرف عليه تزفته، تيسولها البوليس كذا: ما عرفت سبقتو لشي جهه؟ ما تيعاودش ليا، ما تيمشي، وانا ما تيقولش ليا فين تحت فلوسه، وانا عمري ما سمعته شحال تيتخلص، ما عرفت فين خدام هو في شي شركه. سيدي تيمشي للشركه، شحال فيها من عام؟ 20 عام. فين كاينه الشركه؟ تيقول لي الشركة وصافي، الشركة ما عرفها والو. بحال هذا عائلته ما عرفها حتى حاجه، ما عرف عليه حتى شي حاجه. كل ما جاب الله داك الشيء ديال فرنسا، شوف طمع فين ادى بهذاك، وشوف الكسمان ديال الاخر، داك السر اللي كاتب فين هذا، وشوف الاغلاط اللي كانت بكري حتى les empreintes باش تطلع باش تعرفوا واحد تدو تدفن هو كاع معروف. والله يحفظنا ويحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.